سعدي زهرة طبيبة النساء، جيتينا من مستشفى مصطفى الجامعي مصلحة أمراض النساء والتوليد. مرحبا، نهاركم مبروك. شكرا. أيضا نرحب بكل المشاهدين تتابعون المحطة الصحية. بما أن الحياة الجنسية والجهاز التناسلي للمرأة هو جهاز معقد وخاص وحساس جدا، لابد على كل سيدة أنه تروح للمتابعة الطبية ويكون فيه فحص، وأيضا فحص دوري حل العناية بالجانب ممكن التناسلي. إذا اليوم حنتحدثوا على هذه المتابعة منذ البلوغ إلى غاية سن اليأس وكل التفاصيل المتعلقة بها، فابقوا في المتابعة. في البداية بروفيسور سعدي زهرة، متى يجب على كل سيدة أو كل امرأة زيارة الطبيب في أي مرحلة عمرية؟ Durant toute la vie, la femme doit consulter pour s'assurer qu'elle n'est pas malade, pour dépister certaines maladies, pour la prévention de certaines maladies. Alors la première étape pour la femme adulte va être la période avant le mariage. قبل الزواج لازم تشوف الطبيب باش pour dépister تتشخص بعض الأمراض. Certaines, d'abord pour avoir le groupe sanguin, parce que pour s'assurer que le groupe sanguin est compatible avec celui de son conjoint. باش تعرف فصيلة الدم وتشوف اسكو تماشى مع فصيلة زوجها. نعم. و pour dépister certaines maladies تتشخص بعض الأمراض اللي يمكن يشكلوا لها مشاكل على الحمل. مشاكل في وقت الحمل. إذا لابد على كل سيدة في حياتها تروح تشخص عند الطبيب حتى تشوف ممكن تشخيص بعض الأمراض اللي تسبب لها مشاكل. نعم. في أي عمر. ما يمنعوش من الزواج، غير باش يكون سيغتين بريكوسيون حتى تكون وقاية ولا والاحتياطات. في أي عمر تنصحي؟ الزواج، وقت الزواج. الزواج ما تزوج وقت ما تزوج. طيب بروفيسور، هل يجب على كل سيدة قبل الزواج تزور الطبيب؟ تنظن لازم تزور الطبيب وتنضمن السيرتيفيكا برينيو سبيسيال، شهادة قبل الزواج يطلبوها في البلديه في الاميري. اذا ايضا تروح دير فحص قبل الزواج حتى تطمئن على ممكن الجانب التناسلي، الجانب الصحي. سيرتين اناليز يديروا لها تحاليل الدم. كاين تحاليل يقوموا بها قبل الزواج حتى يشوفوا ممكن الجانب الوراثي للامراض. هذا ننصحوا، ماشي لازم صح الطبيب، اي طبيب غادي ينصحها باش دير بعض التحليلات قبل الزواج، لانه ايضا بروفيسور كاين بعض الامراض الوراثيه راح تكون ممكن. لا، هذيك شيء اخر. شيء اخر. طيب كيف تكون المتابعه الطبيه في المرحله بعد الزواج، يعني بعد الزواج الى غايه سن الياس، وشنو هما الشروط ممكن الخطوات في المتابعه الطبيه للمراه؟ نعم، هذه موعد سي امبورطون. Elle doit d'abord prévenir certaines maladies, oui, essentiellement le cancer du col. Il faut dépister précocement certaines maladies comme le cancer du sein et surtout aussi programmer la grossesse dans des périodes favorables. Que la femme qu'elle ne soit pas malade ou qu'elle soit malade. On va parler des deux. إذا تتبرمج للحمل، وأيضا تفحص عنق الرحم إذا ما كانش فيه سرطانات، وأيضا سرطان الثدي. راح تبرمج الحمل البروفيسور؟ نتحدثوا بالتفصيل أكثر. بالتفصيل أكثر. الحمل الأوقات اللي ما تديش المشكل هو من بعد من 25 سنه ل 35. هذا الوقت المناسب. 25 ماشي ممنوع قبل 25 ولا من بعد، غير تخص احتياطات زياده خاصه. وشنو هذه الاحتياطات الخاصه زياده؟ لا خصها تتبع عند الطبيب، يعني لازم تتبع d'une certaine manière. وش يخافوا لي كومبليكاسيون ممكن اذا كان حمل بعد ال 35 ولا قل 25؟ سي لي كومبليكاسيون سورتو فاسكولير، l'hypertension artérielle، ضغط الدم اي سورتو سا.
القلبية. طيب عندما تبرمج كل سيدة الحمل ديالها عندنا تحاليل لازمة تقوم بها، عندنا ممكن بعض الإجراءات وشنو هما؟ الوغ تبرمج لهذيك نشوفوا جوج سيدات، السيده اللي ما عندها حتى مرض نعم. والسيده اللي مريضه. نبداو باللي عندها حتى مرض. اللي ما عندها حتى مرض المهم هو ما ديرش حمل بعد الاخر، هذه حاجه معروفه من زمن قديم. من ابن سينا ماشي مباشره. ابن سينا كان يقول لك لازم ترتاح. وقت ما بين الحمل والحمل. شحال ابوبخي؟ Alors pour l'Organisation mondiale de la santé il faut au moins 2 ans. على الاقل عندنا سنتين ما بين كل حمل وحمل. ما بين الحمل والحمل على الاقل. كلها دير كثر. اذا كانت صغيره عندها الوقت يعني تقدر تخلي. على حسب السن. ثانيا هذه السيده اللي ما عندها حتى مرض واللي مريضه على حسب المرض. عندك السيده اللي عندها سرطان باغ اكزومبل الكانسير دو سان، اذا كانت صغيره malheureusement chez nous il y a beaucoup de femmes qui ont le cancer du sein, qui sont jeunes, qui sont donc encore qui peuvent encore faire des grossesses. Là ce n'est pas interdit. Ce n'est pas interdit de faire une grossesse quand on a fait un cancer du sein et qu'on est jeune. Il faut simplement le faire à une période favorable. شنو هاد لا بيريود؟ période favorable تخصها تشوف مع الطبيب السرطان والجينيكولوج. طبيب السرطان يشوف الوقت اللي المرض ما يمشيش مستقر. استابيليتي. يعني السيده اذا كان عندها نشرح فقط سرطان الثدي هذا لا يمنع انه تقوم بتحضير الولاده او الحمل، ولكن فقط تنسق ما بين طبيب النساء والطبيب اللي تابعها هكذا حتى يشوفوا اذا كان المرض مستقر مناعتها مليحه. طبيب السرطان وطبيب النساء حتى يشوفوا اذا ما كانش مشاكل، اذا المرض مستقر، اذا مناعتها مليحه هكذا تقدر تبرمج حمل. نعم تفضلي. هذه النقطه الثانيه. هذه مرض. وكاين امراض وحده اخرين نقولوا ديابيت سكري. السكر لازم ثاني قبل ما ترفد الجوف تشوف الطبيب تاع السكر والجينيكولوج باش تبرمج تنظم الحمل في الوقت اللي يمكن لها اللي يمكن لها بلا ما تمرض ما يكونش عندها دي كومبليكاسيون او مضاعفات. يعني اذا كان عندها مرض السكري ضغط الدم، اذا كان عندها ضغط الدم مرتفع ضغط الدم هذاك هذاك لازم هذيك حاجه. وثاني اذا كان عندها مرض داخلي لي مالادي دو سيستيم، لي مالادي si elle est suivie en médecine interne pour une maladie de système, il faut que la grossesse survienne en période où la maladie n'est pas dangereuse. Voilà. إذا كانت السيدة عندها بعض الأمراض قبل الزواج أو حتى قبل الحمل هذا لا يمنع أنه تبرمج الحمل، ولكن تتبع دائما مع المختص ومع طبيب النساء هكذا حتى يشوفوا المرحلة الملائمة اللي تكون فيها. ولكن بروفيسور في بعض الحالات il y a certaines maladies où la femme ou la grossesse est interdite, ça il faut le dire. في بعض الحالات وشنو هي اللي تكون انتردي؟ متى يمنع الحمل؟ certains cancers du sang, pas tous mais certains. أنواع سرطان الدم. بعض الأنواع. طيب هناك بعض الامراض بروفيسور ما تكونش عند المراه من قبل ما تحمل، يجوا مع الحمل. وشنو هما؟ كما السكري مثلا بعض السيدات ما عندهمش من قبل يجيها في الحمل. يجيها في الحمل سي لو ديابيت جيستاسيونيل، مي يمكن يجيها غير في وقت الحمل ومن بعد ما يبقاش. لابد انه تتبع فقط مع طبيبتها حتى ما يبقى لهاش بعد الحمل. ليبرتنسيون ارتيريال بوندون لا غروسيس خصها تتبع من بعد باش تشوف الى هاد الامراض يبقاو عندها ولا يروح من بعد. طيب بروفيسور في هذه المرحله بما انه ما بين البلوغ وبين سن اليأس تكون سيده متزوجه يكون عندها علاقات جنسيه زوجيه مع زوجها وغيره، ممكن يكونوا عندها دي بيرت او افرازات مهبليه، وقتاش يكونوا الافرازات المهبليه طبيعيه وقتاش تكون تستدعي الذهاب الى طبيبه النساء؟ les pertes génitales sont souvent physiologiques. Par exemple, au milieu du cycle, entre les règles, on peut avoir des pertes claires qui n'irritent pas, qui ne provoquent pas de démangeaison. Ce sont des pertes physiologiques normales. يعني الإفرازات المهبلية طبيعية تكون في وسط دورة، في وسط الدورة الشهرية، في وسط دورة كاملة دورة النساء، ولكن فقط لابد أنه تكون شفافة وما يكونش عندها رائحة أو شيء غير طبيعي.
ولكن متى تكون غير طبيعية الإفرازات؟ ملي قلتيها ملي تكون عندها رائحة ولا ملي كانت سي يا اون odeur تبدل. et quand ça irrite il y a des démangeaisons ou des brûlures. عندها حرقة ولا حكة. حكة هذيك اللي خصها تشوف الطبيب. دي فوا يكونوا إفرازات دم إذا كان قطرات دم أي في إذا غير كان الدورة. هذيك لازم تشوف الطبيب ما بين العاده الشهريه والعاده الشهريه الا حبط الدم في وسط الشهر لازم تشوف الطبيب. طيب بروفيسور فيما يخص لو فخوتي او مسح عنق الرحم لو فخوتي بعض السيدات يستهزاو فيه وما يقوموش به ما هي اهميه الفخوتي وقتاش لابد ان السيدات تقوم به؟ Alors le frottis c'est important parce que c'est un des rares examens qui amène à ce que la femme n'ait pas la maladie. Je m'explique. Quand elle fait un frottis, il peut être normal. Alhamdoulilah, elle va le refaire au bout de 3 ans, tous les 3 ans. Tous les 3 ans seulement. S'il est normal... إذا كان الأول عادي إذا كان العادي كل 3 سنين يكفي. ما كاين له كل عام. كل 3 سنين يكفي. وإذا كان فيه des cellules précancéreuses, on peut diagnostiquer des lésions qui viennent avant le cancer, des lésions précancéreuses. هذوك الدواء يمكنهم يتعالجوا وما يجيش الكانسير. هذا هو المهم. أهمية تاع الفخوتي. هذا c'est des examens qui peuvent prévenir un cancer. C'est important quand même. Bien sûr تحمي من السرطان لأنه الفخوتي راح يحميكم من السرطان إذا كان قمتوا به وكانت ممكن علامات قبل السرطان السيدة تقدر تاخذ العلاج والدواء هنا ما نلحقوش لسرطان عنق الرحم وما يكونش فيه مشاكل. واللي نقولوا هو هاد لي ليزيون بريكانسيروز ما يبانوش ما كاينش علامات دي سيمبتوم ما كاينش علامات الا سي لو فروتي كي فا ديتيكتي اللي يبينها. لابد انه هي تكون واعيه بعد الزواج مباشره تقوم بالفروتي لا الاول. لا ما كاين له من بعد الزواج مباشر. يمكن لها تبقى من بعد 25 سنه حتى 30 سنه دير الفروتي واش عليه. نعم. طيب عندما تلحق السيده لسن الياس بروفيسور يعني بعض السيدات عندما تلحق سن الياس لامينوبوز تقول لا ماشي لازم نروح للطبيب جينيكولوج ما نقدرش نتبع. هل سي امبورطون مهم جدا انه تتبع عند الطبيب ولماذا؟ مهم علاش parce que c'est le moment de faire un bilan de santé de la femme. Le bilan de son appareil génital, bien sûr, et ça me fait rappeler qu'on a quand même oublié de parler du dépistage du cancer du sein, même chez la femme avant la ménopause. Parce qu'en Algérie, le cancer du sein survient même chez la femme jeune. À partir de 40 ans, il faut faire une mammographie. يعني ابتداء من 40 سنه كل سيده تقوم بالماموغرافيا حتى تكشف على سرطان الثدي لانه حتى في الجزائر الان ما ولاش سن يعني كبير فوق ال50 ولا يعني حتى لا شابات راهو يجيهم سرطان الثدي. نواصلوا في سن الياس. نعم سن الياس لازم دير بيلان ميديكال. alors le bilan on fait un examen pour toujours dans le cadre du dépistage du cancer. On en profite, dépistage des lésions précancéreuses du col, le dépistage du cancer du sein, on voit la tension artérielle, le poids, et on va faire c'est simplement par un interrogatoire, par des examens, voir si la femme n'est pas à risque pour la santé des os. Également pour le cœur, on fait un bilan général avec... il y a tout un programme pour la femme ménopausée pour s'assurer de sa bonne santé génitale, cardiovasculaire, osseuse. C'est très... يعني كل كامل مكمل. نشرح فقط يعني السيدات في سن اليأس لابد انه تقوم بالتحاليل كامله نشوفوا ضغط الدم لانه في هذاك السن ممكن تكون عرضه للامراض اللي تكون في بدايه الشيخوخه. شوفوا صحه العظام صحه الدم صحه القلب الضغط لا تنسيون السكري يعني كل الامراض تحاليل كامله حتى تطمئن على صحتها من جميع المشاكل. ختام النصائح لكل سيده يتبع فينا بروفيسور. Alors, quel conseil? Alors, ce qu'on a dit, les gynécologues, même les médecins généralistes, conseillent de consulter avant le mariage pour le dépistage de certaines maladies qui peuvent avoir des répercussions pendant la grossesse.
après le mariage, consulter pour que le médecin vous aide à programmer des grossesses dans les meilleures conditions. Et il vous aidera aussi, bien sûr, si on programme une grossesse, ça veut dire que pendant cette période, il faut éviter la grossesse. Vous serez aidé dans le choix d'une méthode de contraception qui convienne à la femme. C'est elle qui va choisir la méthode avec l'aide du médecin ou de la sage-femme. On n'a pas parlé de... Elle peut, durant cette période, elle peut consulter une sage-femme pour حتى تختار وسيله منع الحمل اللي توالمها، لانه اذا كانت حابين، احنا قلنا انه على الاقل يكون تباعد ما بين الولادات. كل سيده اذا حبت تقوم بهذا التباعد وتكون في فتره ماهيش حابه تحمل، لابد انه تختار وسيله منع الحمل اللي توالمها، سواء تعطيها لها ساج فام او جينيكولوج، تختار حسب كل او جينيراليست تختار. النصيحه اللي قالتها لنا بروفيسور، نشرح فقط ممكن الاشخاص اللي ما يفهموش الفرنسيه. الناس كل سيده مهم جدا تفحص عند الطبيب قبل الزواج، وحتى في مرحله الزواج قبل الحمل، حتى تبرمج الحمل ديالها ما يكونش فيه مشاكل صحيه، وحتى اذا كان فيه مشاكل تكون فيه وقايه وعلاج يتماشى معه. نشكرك بروفيسور سعدي زهره على حضورك. عندك كلمه؟ شكرا. نشكرك على حضورك، على كل هذه المعلومات القيمه. ان شاء الله كل سيده كانت تتبع فينا، كانت تستفاد معنا فيما يخص المتابعه الطبيه للسيدات ولحمايه ووقايه الجهاز التناسلي. نتلاقوا بكم في اعداد اخرى بحول الله. والان اعيد الكلمه